السلام عليكم، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم معايا اليوم على قناة شوفوها فيديو جديد. اليوم كيف ما كتشوفوا معايا انا في واحد الشقة، هاد الشقة للكراء كتواجد بالطابق الثاني بعماره R+4. فبالنسبه للعماره فيها المصعد وفيها حتى كراج سيارة. بالنسبة للناس اللي عندهم السيارة كاين البلاصة ديالها في ال sous-sol. فكما كتشوفوا معايا هذه هي الشقة، فتبارك الله مهويه وعندها واجهتين، يعني مشمشه مزيان. فهذا هو الصالون، كنحاول نصور لكم من جميع الجوانب. فالشقه كتكون من جوج ديال الغرف وصالون، وتبارك الله واحد ال séjour اللي هو كبير كما شفتوا. فنمشيو للغرفة الاولى اللي فيها بلاكار كما شفتوا. فتبارك الله الشقة مشمسه مزيان، فعندها واجهه كازاويه وواجهه رباطيه. الشقة كبيرة تقريبا فيها واحد 90 متر carré. هنا طواليت اعزكم الله ما شفتوا معايا. كاين هنا الحمام، هذا الحمام كما كتشوفوا. هذه la cuisine كما شفتوا فهي مجهزة، فيها les placards كما كتشوفوا معايا. ديال la cuisine فيها واحد البالكون كيطلع على الشارع صغير كما كتشوفوا. فهاد الشقة هذه نذكركم للكراء كتواجد بحي الوفاق اللي هو معروف، حي tranquille calme sécurisé. فهذه هي la cuisine. فدابا غادي نمشيو للغرفة الثانية اللي حتى هي فيها بلاكار وعندها واجهه على الشارع. فكما كتشوفوا معايا الشميشه، انا كنصور لكم في الصباح والشميشه كاينه. كما شفتوا معايا الشقة عندها واجهتين وكتكون من جوج ديال الغرف، صالون و séjour كبير. فالشقه ما شاء الله كبيرة، فيها تقريبا واحد 90 او 96 متر carré، ومهويه مزيان كما شفتوا ونقيه. نذكركم هاد الشقة ماشي للبيع وانما للكراء. بالنسبة للطابق اللي كتواجد فيه الطابق الثاني في عمارة R+4. فالثمن ديال هاد الشقة هذه 4700 درهم كما كتشوفوا معايا. فما شاء الله الشقة زوينة وكبيره ونقيه. فوصلنا للنهاية ديال هذا الفيديو هذا، ان شاء الله نلقاكم فرصة قادمة بحول الله. بالنسبة للناس اللي اول مرة التحقوا بالقناة وعجبهم المحتوى فيشتركوا باش دائما.